السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة يا رب العالمين. فيديو جديد في القناه، جبت لكم هنا بعض الاشكال، الناس اللي كانوا كيسولوا عليهم، من ضمنهم عطور ديال لطافة برايت، ومن ضمنهم عطور ديال Maison الهمبرا، وديال Fragrance World، وديال ارض الزعفران، وديال لطافة بطبيعة الحال، باثمنه جد مناسبه، رجال ونساء، ابتداء من 120 درهم غتاخذ عطر اللي هو اصلي بطبيعة الحال، كيرضي جميع الاذواق تقريبا. نبداو على بركة الله. شكرا بزاف على التتبع ديالكم للقناه، شكرا بزاف على اللايكات ديالكم، على التعليق ديالكم. الناس اللي كيدخلوا عندي الخاص وكيصيفطوا لي des messages، البنات والدراري، راني كنسالي كنجاوب كلشي. بحال دابا قبل ما ندير هذا الفيديو حتى جاوبت الناس كاملين على الواتساب، جاوبت كلشي، كلشي بقى على خاطرو، وعاد ندير لكم فيديو. يعني الا تعطلت عليكم شي شوية غير صبروا، راني كنسالي كنحاول نجاوب كلشي. بالنسبة للمحل، المحل كيتواجد في مدينة سلا، القرية حي البركه، secteur 4، زنقه سيدي عبد الله بن حسين، رقم المحل 10، محل عطور ريم. وبالنسبة للتوصيل فكنصيفطوا لجميع المدن في امانه، كتوصلك la commande ديالك حتى لعندك. نبداو على بركة الله باول عطر اللي هو من Maison الهمبرا، فيلوس روزو. هذا في اللون الاحمر، حاليا راه متوفر من شركة ديال Maison الهمبرا، العلامة المائيه. وبالنسبة لل ml فهو فيه 100 ml والثمن ديالو 130 درهم. البنات، الثمن ديال فيلوس روزو 130 درهم، حاليا راه متوفر في المحل. ندوزو لحاجة واحدة اخرى. الناس اللي كانوا كيسولوا على اميره العرب، باقا كاينه في المحل وباقي كاينين افضل واحسن الاثمنه في المحل بطبيعة الحال. اميره العرب 130 درهم من الشركة ديال لطافه. كيف ما كتشوفوا، ها l'emballage ديالها كيجي على هذا الشكل هذا، من شركة ديال الاصداف. اصداف راه تابعه للشركة ديال لطافه. اما من الداخل ها كيفاش كتجي، وكاينين فيها حتى التقسيمات، اللي بغات تقسيمات 20 ml ب 10 ml ب 20 درهم. البنات، ها هي اميره العرب 130 درهم، فيها 100 ml، اللي بغاتها مرحبا و100 الف مرحبا. الناس اللي كيسولوا اللي جدادين، الناس اللي كيسولوا واش فيها ريحه ديال العود، هي ما فيهاش بتاتا الريحة ديال العود. ندوزو عطر ديال روز باريس، ما فيش بتاتا الريحة ديال العود، عطر نسائي 100%. بالنسبة لل ml فهو فيه 65 ml والثمن ديالو 120 درهم من شركة ديال الارض الزعفران، العلامة المائيه. l'emballage كيجي على هذا الشكل ومن الداخل ها كي داير. عطر خفيف، الناس اللي ما كيبغوش ريحه قاصحه، عطر اللي خفيف صيفي، ريحه ديال الورد، متوفر حاليا في المحل، ثمن 120 درهم. ندوزو للعطر اسد اللي هو بديل العطر ديال Sauvage Dior، مع واحد النغيزه ديال العود، ما بيناش فيه نهائيا الريحة ديال العود. الثمن ديال اسد 170 درهم من الشركة ديال لطافة، العلامة المائيه. بالنسبة للعطور، الا قدني الوقت غنخلي لكم كل عطر البديل ديالو بطبيعة الحال، ما قدنيش الوقت راه غادي، المهم انا نشوف، حيت شحال من مرة كنجي نبدا الفيديو كيدخل شي حد كنحبس، كنجي نبدا الفيديو كيدخل شي حد كنحبس. المهم الا قدني الوقت كل عطر نخليكم بديل ديالو. عطر اسد متوفر، عطر رجالي، ثمن 170 درهم. بالنسبة لل Floral Bloom، بديله من البدائل ديال العطور ديال غوتشي من Maison الهمبرا، كاينه حتى هي حاليا متوفرة في المحل. سمحوا لي قربت شي شوية الكاميرا حيت جات بعيده، كنبقى نماطي يديا. المهم هكا هي احسن. بالنسبة لل Floral، بديله ديال من البدائل العطور، من البدائل ديال غوتشي، كيف ما قلت لكم الا قدني الوقت كل عطر نخليكم بديل ديالو من شركة ديال Maison الهمبرا. بالنسبة لل ml فيها 100 ml والثمن 130 درهم، حاليا متوفرة في المحل. باش تكونوا عارفين، السلعة ما شاء الله غاده وكتزاد، غاده وكترتفع، وعلى واحد الاقبال اللي خطير. ما عمرني توقعت بان عطور ديال لطافة وديال Maison الهمبرا غيلقاو بحال هذا الاقبال هذا. العطور ملي كيدخلوا بزاف ولاو طالعين في الثمن، باش تكونوا عارفين، الاثمنه كلها تزادت، ولكن كنحاولوا نوفروا لكم افضل واحسن الاثمنه في السوق. حاليا 130 درهم، راكم راه هذه باش تكونوا عارفين راها في التخفيض، في البرومو، 130 درهم. ها هي من البدائل ديال كوتشي، 130 درهم، فيها 100 ml، طبق الاصل. بالنسبة للناس اللي ما جربوش العطور فتنقول لكم ملي تنقولوا dupe راه طبق الاصل ديال العطر الفرنسي. الفيديو عافاكم عافاكم، اللي كيدخلوا لعندي الواتساب خلي غير message، خلي غير message او خلي ليا message، راه كنسالي كنجاوب كلشي. راه مكالمة في الواتساب راني ما كنجاوبش، مكالمة عادية كنجاوب، مكالمة في الواتساب ما كنجاوبش. البنات والدراري دخلوا خليو message. اما خلاص كاين واحد النوعية كيتصلوا بيا appel vidéo، زعما ما تتخلي لي ما نقول. خليو message، راني كنسالي كندخل كنجاوب كلشي، كونوا هانيين. بالنسبة للبديله ديال Louis Vuitton حتى هي راها داخله. الناس اللي كيبغيو العطور اللي كتكون فيهم هكايا العنبر، هذا العطر هذا اللي غزال من الشركة ديال Fragrance World، كيف ما كتشوفوا العلامة الشركه، العلامة المائيه، حتى هو راه دخل متوفر حاليا في المحل، وتا هو غنخليكم بديل ديالو والثمن ديالو 130 درهم البنات والدراري، 130 درهم. ندوزو لحاجة واحدة اخرى. بالنسبة لل mil فهو فيه 100 mil، اغلبية ديال العطور 100 mil. الناس اللي كيقولوا لي بغينا عطر eau de parfum ماشي eau de toilette، راهما العطور كلهم eau de parfum. بالنسبة لعطر قمه، الناس اللي كيسولوا على قمة فهي متوفرة في المحل، رجال ونساء، 130 درهم من شركة ديال لطافه، العلامة المائيه. بالنسبة للون الاخضر فهو نسائي واللون الاسود فهو رجالي، متوفرين بزوج بهم في المحل، ثمن 130 درهم. الناس اللي كيبغيو العطر ديال Good Girl فهو الطبق الاصل ديالو متوفر حاليا في المحل. بالنسبة للعطر عجيب، اصدار ديال الشركة ديال ارض الزعفران، متوفر حتى هو في المحل، علامة الشركه، العلامة المائيه، والثمن ديالو 130 درهم. حاليا راه متوفر في المحل، الثمن ديالو 130 درهم. l'emballage كيجي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، وهو عطر اللي هو للجنسين، رجال ونساء. كتسمعوا شوية ديال الصداع، كاين واحد حدايا كيسيي ال baffle، داكشي علاش عاطي هذا الصوت هذا. ندوزو يا لاله دابا نكملوا بعدا كاينه وندوزو ديك الساعة العطور ديال لطافة برايد. بالنسبة Rose Séduction Secret حتى هي راه متوفرة في المحل، وحتى هي غنخليكم بديله ديالتها من البدائل ديال Victoria's Secret من شركة ديال Fragrance World، العلامة المائيه. من الداخلها كيفاش كيجي l'emballage ديالها والثمن ديالها 125 درهم. كنا جبناها عطر لي غزال خفيف، لقينا عليه واحد الاقبال ما شاء الله غزال، تباع كله حاليا الله دخل. انا دابا شاركت معكم، اللي موصيه عليه مرحبا و100 الف مرحبا. البنات السلعة ما شاء الله، ماشي زعما غير كنشكرها غير هكاك، السلعة دغيا كتباع. اللي دفعت شي commande وما بقات شي حاجة ما تقلقش، الله يرضي عليكم، راه كاين الفيديو بعد ما كنحطو في الدقائق الاولى كيدخلوا الناس كيدفعوا ديك الساعة commande ديالهم. وراكم عارفين حاليا كلشي فاتح application ديال ال compte ديالو غير من التليفون، يعني كلشي كيجي ساهل، كيخلص غير من التليفون. بالنسبة للقيم او القيم فهو متوفر من شركة ديال لطافة برايد، متوفر في المحل. كاين هذا ال gold، ال silver ما بقاش عندي في المحل، والثمن 250 درهم من شركة ديال لطافه. تا هو غنخليكم l'emballage ديالو في الجنب مفتوح باش تشوفوه عن قرب، العلامة ديال الشركه، عطر اللي هو غزال. ولا غادي نفتحو معكم اختي، انا ما عنديش مشكلة نفتحو معكم نوري لكم عطر اللي هو للجنسين متوفر في المحل. l'emballage ديالو كيجي على هذا الشكل من الداخل، كي ملي كتفتحو كيجي معاه الدفتر ديالو، فيه جميع اشكال العطور ديال لطافة برايد. هنا ملي تنقولوا لطافة برايد تنقولوا افخم العطور عند لطافة باش تكونوا عارفين. العطر من الداخل كيجي على هذا الشكل، انا غنوريكم l'emballage ديالو. ها العطر، ها l'emballage ديال العطر، شوفوا l'emballage كي داير، كيجي ما شاء الله غزال، كتجي لطافة برايد مطبوعة الفوق. عطر من لطافة برايد من افخم العطور، هادو déjà معروفين في الانستغرام، في تيك توك، ما كاين غير 600 درهم، 700 درهم. حاليا متوفر في المحل 250 درهم. كان عندي حتى ال silver ولكن ما بقاش، هذا حاليا ها هو راه متوفر دخل، وال silver ديالو ما دخلش. اللي بغاة مرحبا، 100 الف مرحبا، 250 درهم. بالنسبة لمهرجان فهو كاين في اللون الاخضر وكاين مهرجان في اللون الاسود اللي هو هذا silver وهذا ال gold، بزوج بهم متوفرين في المحل من شركة ديال لطافة برايد. كيف ما كتشوفوا l'emballage كيجي على هذا الشكل، غنخليكم عن قرب مفتوح باش تشوفوا كي داير، والثمن ديالهم 270 درهم، silver وال gold 270 درهم، هادو كيمشيو رجال ونساء. بالنسبة للثروه كاينه الرجال، النساء ما بقاتش، كاينه للرجال. البنات عافاكم الواتساب ما تبقاوش تتصلوا بيا في الواتساب، راه الواتساب راني ما كنجاوبش appel في الواتساب باش تكونوا عارفين، كنجاوب ميساجات، appel في الواتساب راه ما كنجاوبش. مكالمة عادية مرحبا، مكالمة في الواتساب انا عارفاك اختي انت قضيتي شغلك مساليه غتبغي تشدي معايا الهضرة على الراس والعين، ما عنديش مشكل، ولكن عاوتاني انا كيكون عندي الضغط، الوقت ما كاينش، الوقت ما كيسمحش باش نشد الهضرة في الواتساب. يا ها انا تنقول لكم فيديو. بالنسبة للثروه هي راه متوفرة في المحل، 250 درهم من شركة ديال لطافة برايد. بالنسبة Blue Sapphire و Royal Sapphire بزوج بهم متوفرين في المحل، بزوج بهم كاينين. بالنسبة ل Blue Sapphire ها l'emballage ديالها كيجي على هذا الشكل هذا. ها l'emballage ديالها كتجي ما شاء الله في l'emballage اللي هو خطير. العطر كيجي على هذا الشكل. الناس اللي كيبغيو عطر ديال Baccarat Rouge، العطور اللي تيكونوا حلوين، ننصحكم بهذا العطر هذا حيت طبق الاصل والثمن ديالو جد مناسب. كاين هاد bleu saphir، كاين royal saphir وكاين bleu saphir هو الازرق، وهادو راه كيمشيو رجال ونساء باش تكونوا عارفين. وبالنسبة لل mille فهم كلهم فيهم 100 mille، وتا هما كيجي معاهم الدفتر ديالهم، كيجيو فيه جميع اشكال ديال العطور. بالنسبة لكاس الفائز، ال gold وال silver تا هما راهم متوفرين، العريق متوفر، عشق شيوخ متوفر بال gold وال silver تا هو 250 درهم. يعني العطور العميد حتى هو راه متوفر. يعني هنا بينت عطيتكم غير بعض الاشكال اللي كاينين في المحل. عطر انسام حتى هو كاين silver وكاين ال gold، بزوج بيهم متوفرين. هذا الاصدار اللي يلاه دخل ديال لطافة برايد، déjà كنت شاركته معكم، نعاود نشاركو معكم من شركة ديال لطافة برايد. كيف ما كتشوفوا حتى هما راهما للجنسين والثمن 270 درهم. هادو راه من افخم العطور عند لطافه. يعني الناس اللي مولفين العطور كيسمعوني 120، 130، هادو عاوتاني حاجة اخرى باش تكونوا عارفين. هادو راه 270 وراهما في التخفيض. كاين انسام silver كيف ما كتشوفوا، ها l'emballage ديالو، كلهم غنخليكم الصور ديالهم مفتوحين. وكاين هذا ال gold ديالو، هادو 270 درهم. هكا كيكون تسالى الفيديو. اللي باقي ما دارش like دير like، اللي باقي ما اشتركش في القناة تشترك في القناة باش ديما يوصلكم الجديد. وبسلامه لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.